الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي، زي ما احنا بنقدم الوصفات كمان مش هننسى نفسنا ومش هننسى أولادنا في فصل الشتاء. بنتعرض أحيانا للكحة، وفي اللي بيبقى عنده حساسية في الصدر وكده فبيعاني من مشكلة الكحة. في مشروب كويس يا بنات ممكن نستخدمه احنا وأولادنا إن شاء الله ما منوش ضرر. هو القرنفل يا بنات أو المسمار. بتجيبي كام حباية كده من القرنفل على كوباية مية، يعني لو 10 حبات بتغليهم على النار، وبعد كده بتاخديهم في كوباية وبيشربهم الواحد. بيهدوا الصدر يا بنات وبيريحوا الصدر من الكحة لما بيكون متهيج. المشروب ده يا بنات مش بس للكبار، لا ممكن للكبار وللصغار، بس مش للبيبي اللي هو مش هيعرف يشربه، لان القرنفل نفاس شوية وليه ريحة بتكون شديدة. الكوب ده يا بنات هيريح فعلا الصدر تماما. بتدهوله يوميا بيريح صدره بيدفي صدره، هيقلل عملية الكحة. كمان حبايب قلبي برضي من الحاجات اللي بتريح الصدر انك انت تشربي كوباية مية دافية بدون اي اضافة اي حاجة. لو انت مش قادرة انك تشرب المية السخنة او الدافية قبل النوم او على الريق، ضيفي عليها معلقة من العسل الابيض او النحل. وثقوا تماما يا بنات ان هي للناس اللي هي بتخاف على زيادة وزنها، العسل هنا مش هيزود وزنك ولا اي حاجة، ولكن هيغير لك طعم المية وفي نفس الوقت هتستفادي منه. كمضاد برضه في الشتاء يا بنات احنا محتاجين العسل الطبيعي والحاجات الطبيعية علشان نقاوم نزلات البرد. لكن مشروب القرنفل يا بنات ممتاز ممتاز للكحة. مع المداومة والاستمرارية هتلاقي فعلا العيل صدره ارتاح وخد نفسه طبيعي. اتمنى يا بنات ان الوصفة تكون سهلة حبيبات قلبي، وسهلة وبسيطة وحازت على اعجابكم حبيباتي. وان عجبتكم حبايبي تابعونا على القناة، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة باللايك والشير. واستودعكم الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبكم في الله، ماما نجوى.